السلام عليكم، حياكم الله. لابد أنكم سمعتم من قبل عن دومينو جروب أو إسقاط الدومينو، حيث تكون بطريقة جميلة للغاية ورقية. اليوم سنعرض لكم أفضل 5 مقاطع للدومينو. أولا، لقد قامت فتاة موهوبة بمساعدة من أصدقائها ببناء قلعة عملاقة تتكون من 6000 حجر كما ترون، ثم سيبدأون بعرض سينمائي رائع للغاية. انظروا. ثانيا، في هذا الفيديو قامت باستخدام 33,000 حجر، ثم حدثت مفاجأة. ثالثا، بعد 25 ساعة كاملة منقسمة على 8 أيام، استطاعت هذه الفتاة إنهاء فيديو رائع للغاية حصل على أكثر من 100 مليون متابعة. رابعا، تم تغيير الخطة هنا، حيث قام 4 أشخاص ببناء هذا الجروب الكبير الذي يتكون من 25,000 حجر.
وخامسا تم وضع 25,000 حجر من طرف 3 أشخاص فقط. حقا هو عمل متعب. في نهاية الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة، وشكرا لكم على حسن الإصغاء والمتابعة. في أمان الله.